Eller havaya, bir sağa bir sola, çalkala çalkala. الذي جرى بينك وبين طليقتك كي تأخذ منك طفليك وترميهما في النهر؟ كانت بيناتنا مشاكل عائلية وانفصلنا. ظلت الأطفال يعني تدز عليهم كل 15 يوم، 20 يوم، احنا ندزهم بدينا تشوفهم ونرجعهم بدينا. آخر شيء ذاك اليوم، يوم الجمعة، دزوا عليهم وديناهم. بالليل دزينا عليهم، قالوا بالزيارة رايحين، ما أخذتهم ورايح. برا ساعة دزينا عليها، قالوا أمهم شاردة بيهم. بهالاثناء الحكي هاي خابرني منتسب على الجسر، جسر الأئمة، قال طليقتك عندك 2 أطفال، بنية وولد، طليقتك انطتني رقمك وشمرتهم من فوق الجسر. لقيتها مراسلة بيناتها هي وشخص، وانفسخنا من الشهر الثاني لحد الآن. وصارت محكمة وقدام القاضي، والقاضي انطاني الحضانة إلي، بس ظلت بعدها أشوفهم كل فترة ندزهم لهم وأشوف، بس ما متوقع راح أسوي هيك لأن أمهم هاي.